مرحبا اصدقاء، معكم ياسين، كمان رجعت لكم مقطع جديد. بعد المقطع جبت لكم اليوم فيديو حماسي كمان، متأكد انه بده يعجبكم. ولا تنسى يا صديقي تحط like قبل ما نبلش المقطع، وكمان تشترك بالقناة اذا ما كنت مشترك، وتفعل زر الجرس مشان يوصلك اشعار باي فيديو جديد بنزله بالقناة، وكمان تشارك الفيديو مع اصدقائك مشان يستمتعوا ويستفادوا. ويلا خليكم مع المقطع. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. And it hurts as I bleed for you, cry for you. Oh, let me bleed. As I bleed for you, cry for you. Oh, let me bleed. Let me bleed. وبس يا اساطير، هيك بكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى يكون عجبكم الفيديو. لا تنسى كمان يا صديقي، برجع بذكر للمرة الثانية انك تحط like، وكمان تشترك بالقناة اذا ما كنت مشترك، وتفعل زر الجرس، وتشارك الفيديو مع اصدقائك او مع اقربائك، ما في مشكلة، لانه هالشي كمان كتير بيفيدني بالقناة وبصير يخلي القناة رائجة. بنفس الوقت انا بستفيد كمان، وبتصير القناة معروفة باليوتيوب وبين الناس، حتى اللي ما بيكونوا مشتركين اساسا بتصير تطلع عندي. ومع السلامة.